خوتي خواتاتي ساكنة مرس الخير، كما كنعرفوا جميع الدور ديال الجماعات المحلية، وبالتالي فالجماعات المحلية لها دور في التنمية المحلية للمناطق اللي حنا ساكنين فيها. حزب العدالة والتنمية على المستوى الوطني ديالو حاول يوضع واحد البرنامج، هذا البرنامج هو اللي استقينا منه حنا كمحليه ديال مرس الخير، وغادي نحاولوا ان شاء الله انه ننزلوا واحد المجموعة ديال الفقرات اللي كتطابق مع الخصوصية ديال المنطقة اللي حنا ساكنين فيها، اللي كنعتبروها منطقة ذات طابع قروي. من بين هذه النقاط انه ان شاء الله غادي نحاولوا اعاده تثبيت وتهيئه الطرقات بالمجال ديال التجزئة. المسالة الثانية وهي الاهم، وهي مسالة تصميم التهيئه. حزب العدالة والتنمية كينظر في مرس الخير انه ضرورة اخراج تصميم التهيئه للوجود، بخصوص انه وصلنا لواحد المرحلة ديال سنة 2015. وبخصوص المراة والشباب، فنحن في حزب العدالة والتنمية بمرس الخير سنحاول بقوة ان شاء الله انه نشتغلوا على انه يكونوا مراكز ديال القرب ومراكز سوسيو ثقافية، مراكز سوسيو تربوية، ومراكز رياضية، الملاعب الرياضية ديال القرب، على اساس انه دوك الشباب يلقاو فين يملؤوا الوقت الفراغ ديالهم. اختي الناخبه، اخي الناخب، صوتك عنده دور في هذا الشيء اللي قلنا. صوتك امانه، صوتك مسؤولية، صوتك غالي بزاف، صوتك ما يتباع ما يتشرى. موعدنا نهار 4 شتنبر 2015، نمشيو كاملين لمكاتب التصويت نصوتوا على حزب العدالة والتنمية بوضع العلامة على رمز المصباح.